لا شك أن المضيفات النساء أصبحن في الفترة الأخيرة أصحاب التواجد الأكبر في عالم الطائرات والمطارات، ويبدو أن أولئك الذين لا يرتبطون بعالم الطيران لا يدركون بعد حقيقة ما يحدث فيما يتعلق بهذه الظاهرة، وبالتأكيد تدور في رأسهم الكثير من الأسئلة الباحثة بينها عن إجابة مرضية لها. في هذا الفيديو سوف نحاول الإجابة على السؤال الأكثر حيرة بالنسبة للجميع والأغرب في الإجابة. لماذا المضيفات النساء أكثر تواجداً من المضيفين الرجال؟ أسباب تواجد المضيفات النساء بكثرة. من أهم الأسباب التوفير في النفقات. ربما سيكون الأمر مدهشاً بالنسبة لبعضكم، لكن إسناد تلك الوظيفة إلى المضيفات النساء طريق مختصر ومجدي لتوفير النفقات والتكاليف التي تستخدمها الشركة. وتفسير ذلك الأمر ببساطة أنه بعد إجراء العديد من الدراسات والتقارير تم التوصل إلى كون النساء أخف وزناً بشكل عام بنسبة 40% من الرجال، ولأن الطائرات تعمل بالوقود، ولأن ذلك الوقود يستخدم على حسب الوزن. لذا فإن المنطق يشير إلى أن تقليل الوزن سيؤدي إلى تقليل التكلفة، والاتجاه إلى النساء بدلاً من الرجال أمر يمكن من خلاله ضمان تحقيق هذا الغرض. وربما لاحظت عزيزي المسافر أنه سواء كانت الشخص الذي يقوم بخدمتك في الطائرة ذكر أو أنثى، ففي النهاية ثمة ما يشبه القاعدة حول وزنه، ولن تجده ثميناً بأي حال من الأحوال. ولأن الطبيعي في النساء الخفة في الوزن يتم اللجوء إليهن بشكل أكبر، وهذا هو السبب الأهم والأبرز طبعا. ثانيا، لأنهن أكثر لطافة ولباقة. سبب آخر من الأسباب التي تجعلنا أمام وضع منطقي بكون المضيفات النساء هم الأكثر تواجدا من المضيفين الرجال، والحديث هنا عن طبيعة النساء في التحدث والمعاملة، وبالتالي فإن أصحاب الشركات سوف يضمنون معاملة مثلى للعملاء لديهم. صحيح أنه ثمة رجال لبقين ولطافة، لكننا هنا نتحدث عن القاعدة والشاذ عنها. فالقاعدة في النساء اللطافة واللباقة، أما الرجال فالطبيعة فيهم الفظاظة، وما دون ذلك يعتبر شذوذا أيضا. وبالتأكيد عزيزي المسافر، إذا كنت قد جربت من قبل السفر في طائرة تحمل كلا الجنسين من العاملين بهذه المهنة، فسوف تعرف بنفسك أن ما نتحدث عنه منطقي 100%. ثالثا، ترك الانطباع النفسي الإيجابي. لا ننسى أيضا ضمن أسباب اختيار المضيفات النساء على وجه التحديد أن المضيفات النساء والنساء بشكل عام بإمكانهن ترك الانطباع النفسي الإيجابي، مما يحسن من الانطباع عن شركة الطيران ويساهم في تحسين عملها. رابعا، وجود بعض الخبرة في التمريض والرعاية. هناك أشياء يمكننا أن نطلق عليها مصطلح نقاط القوة ونقاط الضعف، وفيما يتعلق بتلك المهنة فإن المضيفات النساء يمتلكن نقطة قوة كبيرة جدا بهذا الصدد، تتمثل في الخبرة بالتمريض والرعاية الصحية. ثم إنك عندما تكون في السماء على متن طائرة لا تدرك ما الذي قد تتعرض له من أزمة صحية مفاجئة، وفي هذه الحالة سوف يكون وجود المضيفات أفضل، فبالأساس هن يدرسن بعض هذه المواد الطبية بشكل مبسط في كليات تخريج مضيفات الطيران. خامسا، ميل الشركات إلى المضيفات النساء لتخفيض الرواتب. السبب الذي يأتي كما هو دون أي تفسير هو أن شركات الطيران في الأساس تميل إلى تعيين النساء في هذه الوظيفة وفقا لأكثر من مخطط يتم وضعه من قبلهم لهذا العمل. ففي البداية هم يريدون أشخاص يقبلون بأي راتب، وهذا ما توفره الإناث. يريدون من لا يعترضون، وهذا ما توفره النساء. يريدون كذلك
من يكون لديهم مرونة في التفاوض بالراتب، ومن لا ينشغلون بالعديد من المسؤوليات التي تجعلهم ملتزمون براتب معين، وهذا أمر تفعله المضيفات النساء، ولهذا يحدث الميل لهم في التعيين. وفي الواقع ليس هذا إلا سبب آخر مقنع للغاية في هذه القضية. وظيفة المضيفات النساء. الآن بعد أن بتنا نعرف تقريبا الأسباب الحقيقية خلف ميل الشركات إلى تعيين المضيفات النساء دون الرجال، فإنه من المؤكد أن البعض منكم قد يسأل عن وظيفة المضيفات النساء في الأساس، فهي تشبه كثيرا وظيفة خدمة الفنادق. ففي البداية يتم تعريفك بمقعدك من أجل الجلوس والتأكد من أن كل شخص يتواجد في مكانه الصحيح. بعد ذلك تأتي مهمة النصائح الأولية التي يجب عليك استخدامها في حالات الخطر والطوارئ. لاحقا تأتي الوظائف الحيوية مثل تقديم خدمة الطعام والشراب، وكذلك خدمة الرعاية حال تعرضك لأي مشكلة صحية. ثم تأتي وظيفة تسليم كاميرا أخرى سالما إلى المطار. وكل هذه بالمناسبة مهمات شاقة وليست مريحة أو سهلة، لذلك فإن تحمل النساء لها أمر يقدر للغاية.